تتفتح. Hi guys، ان شاء الله تكونوا مناح. حطولي like واشتركوا بالقناة. اليوم رح نعمل ice cake من المعجون. يلا رح نفتح الأحراج مشان نفتحه. هون هنا قالب كيك، شوفوا، وهنا صحن كمان. بهنا هي بس بنعمل تعملوا فيها هي. يلا في pink و white، في كمان هي معجونة blue green. شوفوا، وهي في هي، وهي في هي، في هي كمان، في هي، وفي هي، وفي هي، وفي هي. يلا نحن نفتح أول شي هي. يلا شو عم نعمل؟ اسمها هيك. شوفوني. رسمناها. Wow رسمتها. هلا نحن ناخذ المعجون ال green. شوفوها، ناخذ قلب الكيك. شوفوا شو حلو، شوفوا شوفوا شوفوا. هلا بنحط بقلبها. شوفوا شو بنعمل. شوفوا. هلا مثل الصورة بناخد قطعة pink مثل الصورة. شوفوا. حطيتهم. شوفوا بالأول بدول هيكون. هلا صار دول blue. شوفوا هلا هي دول. شوفوا هي هون. هلا رح يطلع أحلى كيك في العالم. رح نسكر قالب الكيك. هي أحلى كيك. نحطها بالصحن. شوفوا هيك قالب الكيك صار جاهز. هلا لازم نزينه. شوفوا هي، شوفوا. نبرم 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 نبرم. هلا نبرم التنتين سوا. عنا ضفيرة تسم تشبه المارشميلو. ناخد قطعة هيك ونحن نعمل فيها اللي فوق. شوفوا هيك، شوفوا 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 شوفوا. نحن نعمل بونبون. هاي بونبون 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 بونبونات بونبون بون. هيك القالب الكيك صار. هلا هقلب الكيك رجع. شوفوا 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 يوم لا يوم. Hi guys، شو بدنا نقول؟